بتقلي حالك ماما عبير؟ ايه؟ شوي شوي. شو بك جاي لقيتي لي هون؟ اهلين انور، فوت. عمي شاكر هون؟ هلا بيجي. وجابر؟ هون، هلا بنادي لك له، تفضل. مرحبا عبير. انت هيك؟ ليش معذب حالك؟ انا بحبها كثير لعبير، واللي بيحب ما بيعرف كيف بيرضي حبيبه. هات عنك لناديلك لجابر ورح ساوي لك كاسة شاي. خليها معي.